اهلا وسهلا خالد تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. بداية أرحب بضيوف مهرجان طنجة الدولي للشعر، أرحب بجميع الشعراء، أرحب بجميع الشعراء وعموم المواطنين محبي هذا الفن الراقي في بني مكادة. كذلك لا بد لي أن أدعو مدير المهرجان سيدي باب الصغير. نعم، يمكنني أن أقدم كلمة ترحيبية وحيدا فوق هذه الخشبة. لا بد من توجيه شكر جزيل باسم رئيس مقاطعة بني مكادة لجمعية المدينة ولجميع المشرفين على تنظيم هذا البرنامج. كذلك شكر خاص للسيد رئيس المقاطعة واليوم المكتب المسير للسي بلال الصغير على تجاوبه. ربما في النسخة السابقة من هذا المهرجان كانت كلمة للسيد رئيس المقاطعة. وواعد هو الوحيد اللي واعد فيها. لا، هو الجميل هو أن مدير المهرجان هو بني مكادي أيضا، لذلك أرجو منكم أن تصفقوا على هذا اللقاء، على كل ما يقدمه في سبيل أبناء الحق الثقافي المقاطعة. ربما كانت هناك كلمة للسيد رئيس مقاطعة بني مكادة في النسخة التاسعة، وجه طلبا للسي بلال إدارة المهرجان في سبيل أن يتم تنظيم مثل هذه الأنشطة في مقاطعة بني مكادة. ربما تزامن هذا نهاية المهرجان مع الذكرى العزيزة على عموم جميع المغاربة أضفت نوعا من ربما إحساس غريب نحسه الآن. لا، إحساس جميل. ذكرى عزيزة على عموم المغاربة، هي ذكرى المسيرة الخضراء. لن ينكر أحد ما يقدمه هذا الفن في سبيل الوحدة، المحافظة على الوحدة الترابية للمملكة. جميعنا نتغنى بشعر في شعر نظم في سبيل الوحدة الترابية، أغاني من زجل وقصائد، أغاني شعبية. هذه المقاطعة أنجبت مجموعة من الأدباء والمثقفين والشعراء. بما أن سي عبد الله تكلم على القضية ديال الأنشطة الثقافية اللي كتسبب اللي ما كايناش وكتعطي واحد الصورة سيئة لمقاطعة بني مكادة، لكن مقاطعة بني مكادة العكس اللي خصنا نفتخروا بها، لأن كيف ما كنعرفوا المدرسة ديال العالم الفاسي هي في الحقيقة تداولية، لكن في النظرية ديال واحد العديد من المحللين السياسيين هي جامعة، لأن معظم الناس اللي عندهم مناصب كبرى في الدولة الآن هما خريجين من هذه المدرسة، لهذا حنا خصنا نفتخروا بالمقاطعة ديال بني مكادة ودائما نفتخروا بهذه المقاطعة. المقاطعة نعطيكم مثال بسيط على المستوى ديال المتحف محمد السادس في الرباط اللي هو من أكبر المتاحف في إفريقيا، كيترأسو ابن مدينة طنجة وابن بني مكادة السي الإدريسي. لهذا خصنا نفتخروا بالمقاطعة ديالنا ونتعاونوا مع المقاطعة ديالنا في جميع المجالات. وبما انه سي عبد الله شرح قبيلتي القضية ديال الصورة ديال بني مكادة، نعطي واحد النموذج ديال علاش حنا اخترنا مهرجان الشعر. المهرجان ديال الشعر هو الوحيد اللي كاين في المغرب، هو هذا ديال طنجة. هذا النشاط هذا هو نشاط موازي، يعني المهرجان غادي يكون فترة ما بين 17 و 20 في الفضاء ديال تكنوبارك طنجة. حنا كنعرفوا الى قلت واحد الاسم اعتقد كلشي غادي يعرفو اللي هو بابلو اسكوبار. بابلو اسكوبار هو اكبر مروج ديال المخدرات الصلبة في العالم من مدينة ميدايين كولومبيا. خصكم تعرفوا باللي ان السلطات الكولومبيه بغات تزول ذاك النظرة على هذه المدينة، وبقات كتفكر كيفاش غتزول هذه النظرة هذا، زولاتها بالشعر. وخصكم تعرفوا بلي ان اكبر مهرجان ديال الشعر كاين من حيث عدد ديال الجماهير هو المهرجان ديال كولومبيا. ما كيتنظمش في القاعة ديال المسرح في هكا، وما كيتنظمش في اي قاعة عادية، بل كيتنظم في الملاعب ديال الكرات الرياضية، يعني في ال terrain. كيف ما كنشوفوا الناس كيتفرجوا في الكره كيتفرجوا في الشعر في كولومبيا. كولومبيا استطاعت انها تربي واحد الجمهور ذواق للشعر، وحنا في الجمعية ديال المدينة التنمية والثقافة هذا هو الطموح ديالنا والهدف ديالنا، هو اننا نبقاو بالذوق الفني لدى المتلقي، خصوصا على مستوى مدينة طنجه. وكيف ما كنعرفوا ان المغاربة كاملين بهم نددوا واستنكروا داكشي اللي وقع في المنصة ديال الرباط مع بوبو وفي المنصة ديال الدار البيضاء. لهذا حنا الدور ديالنا هو اننا على الاقل نحرصوا على وليداتنا وعلى المنطقة ديالنا، على الاقل نحصنوا هذا المحيط ديالنا. وفي هذا الاطار هذا الجمعية نظمت واحد الامسيه تلاميذيه اللي غادي تكون في الاعدادية ديال العقاد بالمشاركة ديال واحد العديد من التلاميذ. باش ما نطولش عليكم ونخليكم مع السهره، كنشكر مقاطعه بني مكادة بزاف على التعاون ديالها، وكنشكر سي عبد الله التاجي ديال المرابط حتى هو على التعاون ديالو، والاخوان هذه غنرجع لبني مكادة. بني مكادة هي اللي موقفه المهرجان في هذا الدور، يعني كنقول سي عبد الله التاجيدي، سي محمد الحمامي، عبد السلام العيدوني، سميه العشيري، سي نور الدين شنكاشي. يعني كتلقى دائما الاشخاص هما اللي كيوقفوا المهرجان ماشي المؤسسات، وهذا مشكل. يعني هنا كنستثني ولاية جهة طنجه تطوان شركة رسمية. وهذه مناسبة باش نشكروا الادارة ديال المسرح البلدي محمد الحداد، شخص المديرة ديالها الاستاذة سعاد، اللي هي سعيدة سعيدة وسعاد، يعني ستبقى دائما سعيدة يا سعيدة. تصفيقات الاستاذة سعيدة. شكرا لكم وسهره ممتعة. لأجل الشعر أبحرنا وسرنا.